صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ لسه صاحيه من النوم. صباح الفل وصباح الجمال. النهارده هنعمل ماسك قوي جدا. هيبقى ميكس ما بين شد البشره وما بين تفتيح البشره وما بين ذابت الهالات السوداء. ثانيه واحده ارد على ماما. امي بقى مش هينفع ما اردش عليها، تمام؟ الزبادي الميه اتدلقت هنا بتاعته. ثانيه كان في حاجة. تحملوني يا شباب، تحملوني والله، ربنا اللي يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سمينا الليل. معلقة زبادي. متفقين؟ هناخد معلقة دقيق. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي. معلقة نشا. نخليها معلقة وشوية صغننين. تمام. أولا النشا والزبادي دول بيشدوا البشرة وبيفتح البشرة. النشا والدقيق ولا ايه؟ اوبا. والزبادي دوت برضك ما يخليش البشرة ناشفة، وحاجة بتغذي البشرة. تمام. بصوا بقى هكمل لكم الحنة البيضاء بردك لتفتح البشرة. مش قادرة. الحنة البيضاء نص معلقة. أنا تعبانة جدا والله يا جماعة. صحية مش مظبوطة، في حاجات كتير أوي مش مظبوطة. تمام. يبقى كده الحاجة بتاعتنا دي البيضاية. بصوا يا جماعة، دي البيضاية. أنا خدت صفار البيض، تمام، رميت البياض، ملوش لازمة لأن البياض بيشد. هناخد معلقة بيكنج باودر. بيكنج باودر ده عامل زي ايه؟ كأنك بتحط بتجلي أرض كده، بيشيلك الهالات السوداء والحاجات دي. تمام. الماسك ده قوي جدا، عايزة أقول لكم ماسك جميل جدا وقوي جدا. تمام. طبعا احنا حطينا الزبادي مكان اللبن. يا حول الله يا رب. كل ما اجي اشتغل لازم الناس اللي فوق دول يخبطوا ويرزعوا. يعني انا كرهت نفسي من سحب البيت ده، سواء ملوش ذنب، يعني بيعمل سيراميك وحاجات عشان يخلص الدور اللي فوق مننا. تمام. هنحطه على وشنا معاكم كده. طبعا بصوا، هو طبيعي جدا لازم يرمي ويبقى كتير لوحده. بصوا كمان لازم اقربه عليكم عشان تشوفوا. بصوا شايفين عامل ازاي؟ نفضل نقلب فيه كده. ده يقعد زي مثلا ايه 20 دقيقة او 15 دقيقة على حسب. احنا قلنا ده الماسك ده بيشد البشرة، يفتحها ويفتحها. لو عندك بقى اللي هو الوش، الماسك بتاع البشرة ده اللي هو بيتحط على الوش ده ابو جنيه، كنت هقول لك حطه عليه، بس انا مش عندي. بس انا مش فارق معايا يعني احطه او محطوش، بس عنده هيبقى افضل ليكم. وشيلة الهالات السوداء من وش والدهون اللي في المناخير. ده شامل كل حاجة، لان انا حطاله البيكنج باودر ده بيجلي، بيشيل اي حاجة من الدهون والكلام ده. والحاجات التانية بتفتح وبتشد عشان مبقاش كذاب.
بص اول ما حطيته على وشي حاسه ان وشي بيحرقني. ليه بقى؟ البيكنج باودر ده بياكل اكل كده، بيشيل الحاجات اللي في الوش. على فكره ده بيتحط بردك على البتاع ده، الشفاطات لما تكون وسخه ولا حاجه وفيها دهون، يبقوا حاطينها كده مع ميه سخنه، يشيل لك كل الدهون والحاجات الوحشه. والمصحف حاسه بارتياح نفسي وانا بحط الماسك كده. شايفين تحت العينين؟ هخلصه وهرجع لكم تاني عشان الخبط ده، عشان دماغكم خلصوا دقه. الله ما يدقوش تاني اول ما افتح الكاميرا. بصوا بقى يا جماعه، انا اول بردك مره اجرب الماسك ده معاكم، بس الحاجات اللي انا حطاها انا مسؤوله عنها. تمام، مسؤولة عنها وبحطها في وشي قدامكم اهو. المهم اللي انتوا ترموا بياض البيضة، اهم حاجة. شايفين تحت العينين؟ تحت العينين، عشان تحت العينين تشد برضك والهالات السودا تروح. عايزة اقول لكم ماسك خرافة والله العظيم، جميل جدا، حاسة براحة نفسية وانا بحطه. امبارح كنت بعمل محشي، عايزة اقول لكم كنت تعبانة جدا والله العظيم، لاني جيت من محشي ده، رحت شغلانة كده ربنا كرمني فيها، كنت رايحة ما رحتهاش والله، وجيت تعبانة جدا. بس اهم حاجة الحتت اللي فيها كسر يا جماعة، حتت مع علامات الكبر دي اللي هي في الجنب. ايديا منملة من ظهري، عندي اطراف ايدي، لان انا عندي خشونة في العنق الرقبية، وعندي فقرات ظهري تعباني، عندي انزلاق غضروفي. ايام ما كنت شغالة في المدرسة كنت طول الوقت بفضل واقفة وبشيل حاجات تقيلة. فالعلامات دي، الحاجات دي يا جماعة بتبان على الواحد لما بيكبر، فمش عايزة حد يجي على نفسه، كفاية، لان اول ما بنبدأ نكبر كل حاجة بتتعبنا. الله يخليك. طبعا عايزة اقول لكم الفيديو اللي قبل ده انا كنت عاملة فيه رسالة لطليقي عشان الفلوس بتاعتي، بردك هم سامعيني وعارفة ان هم بيشوفوني، محدش بعتلي حاجة، بس هقول حسب الله ونعم الوكيل. كل واحد خد حقي وما ادانيش حقي، حسب الله ونعم الوكيل. في اي حد ظلمني انا مش مبقتش اسامح حد، بجد حقيقي ما بقتش اسامح اي حد، لان الناس فعلا بقت طماعة وبقت بتستهون بأكلان الحق. الله يخرب بيوتكم بأكل حق الناس، وما ينفعش بأكل حق الناس. فالناس ربنا يعني الناس الوحشة ربنا بيعمل ايه؟ بيفضل يديها في الدنيا كده ويقول لها خدي خدي خدي، والناس تقول لك الله ربنا راضي عليا، بس للأسف ربنا ما بيبقاش راضي على حد كان حق حد، بس ربنا بيديله في الدنيا عشان يزود ذنوبه. تمام. اما الناس الحلوة هي اللي بتمشي. والله العظيم يا جماعة انا امبارح رحت تليفوني ده وقع مني في المية والشاشة اتخلعت من بعضيها، الشاشة نفسها وهو كان معوج مني، اتهبت مني في الارض واتعوج مني الجهاز بقاله بتاع 3 شهور، وماشية بيه كده على الله حكايتي يعني. فاتصرفت في فلوس ورحت عملته، خد مني 300 جنيه عشان يعدل لي الشاسيه بس ويلزق لي الشاشة. والله راجعة في جيبي 5 جنيه ومحرصة عليها لغاية دلوقتي. تمام. فانت عارف ظروفي ايه وظروف ولادي ايه، عارف حياتي عاملة ازاي. بس يلا انا وكلت ربنا، ربنا وكيلي. والله رحت محل الموبايلات ده، شاب زي القمر، ربنا يرحمه ويسامحه، ميت من شهر 10 وانا معرفش صاحب المكان ده. والله بسأل عليه لقيتهم عاملين له صورة كبيرة قوي
فبقول لهم شريف فين، او قال تتوفى من شهر 10. انا اكبر منه في السن وعنده عيلين، بس كان بيعمل خير كتير. لما بروح اشتري اي حاجة اقول له تخليهم ينزلوا له، نزل لها من سعرها. الله يرحمه. الناس الكويسة تعرف من سيرتها من افعالها، الله يرحمها، تفضل الناس فاكراها بالخير. والله العظيم بتفضل الناس فاكراها بالخير يا جماعة. لكن الناس اللي هي بتاكل حق الناس، والناس الوحشة، والناس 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 والناس، ربنا بقى يتولىها برحمته. مش هقول غير ربنا يتولىها برحمته. انا عارفة محدش بيبات من غير عشاء. انا رزقي ولا عليك ولا على اي حد، انا رزقي على الله فوق، واحنا في ايام كبيرة مفترجة، وعارفة اللي ربنا هيقف جنبي. انا بعمل اللي عليا، انا بعمل فيديوهات وبعمل حاجات عشان ربنا يكرمني، وبعمل بقدم المحتوى اللي انا بحبه، واللي انا ممكن اقدم فيه الحاجات اللي انا بحبها، مسكوت، والحاجات اللي انا بحب اعملها، والحاجات اللي انا بحب ادخلها في قلب بعضيها، الحاجات اللي انا بحبها. تعالي يا بوسي، استنى مرجو قطة حلوة جدا. بصوا انا خايفة اشيلها عشان ما تعضنيش. بصوا بصي كات، ايه مالك؟ القطط دي والحيوانات والكلاب اوفى من البني ادمين. البني ادمين ما عندهاش، عايزه اقول لكم ما عندهاش رحمه ببعضيها. البني ادمين ما عندهاش رحمه ببعضيها. النبي عليه الصلاه والسلام قال لك لما تلاقي حد فقير، حد غلبان، كان في حد بيقول لك كنت انا دايما بقولها، استغفر الله العظيم، ربنا يسامحنا على الكلمه دي. كان اخويا دايما يقولها لنا وانا بقيت اقولها زيه. كان يقول لك اللي يصعب عليك يفقرك، اللي يصعب عليك ايه يفقرك. كنت كل اللي يكلمني اقول له اللي يصعب عليك يفقرك، لغايه ما سمعت حاجه كده عن الحديث، في حديث كده عن الرسول عليه افضل الصلاه، يقول لك لا، ده انت بتبقى فقير فقير الاحسان وفقير الرحمه في قلبك. تمام. انا ما كنتش اعرف، اخويا كان بيقولها فكلمه كنت بقولها، بس كانت الناس بتصعب عليا برضك. ففعلا احنا فقرة الاحسان. فالنبي عليه الصلاه والسلام قال لك لما تلاقي حد مش لاقي وظروفه وحشه، ولو معاك لقمه تقسمها انت وهو، عشان ما تبقاش فقير الاحسان وربنا هيكرمك. الحمد لله والشكر لله. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ما تاخدوش الناس بالمظاهر، ربك رب قلوب مش رب مظاهر. عشان ما ضايقكوش بقى ولا اطول عليكم، هقعد بقى شويه كده لما الماسك ينشف على وشي. بصراحه هو بدا يعمل مفعول. البيكنج باودر بدا يعمل في وشي، بس طبعا ما فرش قوي. بص هو يعني اهو، بس فورانه بسيط، بس هو حاجه جميله جدا. بيشيل الحاجات السودا والبقع والحاجات دي كلها. بس انا عشان ابقى صريحه معاكم، اي ماسك، في ماسكات لازم نكون متواظبين عليها لو انتوا حابينها. مثلا تبقى 3 ايام في الاسبوع، في ماسكات كل يوم، في ماسكات يوم بعد يوم، في ماسكات مره واحده في الاسبوع، وفي ماسكات بنعملها بتبين جمال وشنا في ساعتها. فانا ما بضحكش عليكم. الماسك دوت بقى انا عاملاه دلوقتي، والله ما واخداه من حد، انا اللي عاملاه بالحنه البيضه والزبادي والدقيق والنشا والبيكنج باودر. بصراحة تحفة، ميكس تحفة. هسيبكم بقى دلوقتي وبعدين برجع لكم. شايفين ازاي بشرتي اتشدت؟ شايفين؟ بصوا بصوا، عاوزين تفركوها بحركات دائرية كده كده كده، كأنكم بتدلكي الوش، مفيش مشكلة. بصوا، عاوزين تغسلوها بمية دافية بردك مفيش مشكلة. بصوا شايفين؟ بس دي لسه طرية شوية. تمام، بس هنسيبها تنشف. بعد كده اغسل وش واجيلكوا على طول بقى، يعني هفركها كده واغسل وش واجيلكوا بمية فترة. بصوا يا شباب وشي
بصوا بصوا بجد حقيقي، يعني وش افتحها اولا مبدئيا، افتح وندف، يعني افتح وتشد وندف، والحاجات السوداء الرؤوس السوداء كلها طلعت. وزي ما انتوا شايفين كده، ايه رأيكم في الفيديو؟ اولا لو انتوا مش قادرين تعملوا كده، هو الماسك طري جدا على الوش مش ناشف، طري جدا على الوش، مش زي الماسكات اللي تيجي تعملوها كده تحرقكم في وشكم. لا الماسك ده طري جدا تمام. البياض مطريه، الصفار مطريه، اما البياض بيشده جامد وبيخلي الوش جلحف وناشف وبيوجعكوا شويه يعني. هو البياض مش وحش برضه تمام. وبقى بالشكل ده، بس هو افتحها وبيض، وتشد الوش تحت العينين شويه والحتت المكسره دي شويه. بس عايزه اقول لكم الماسك جميل جدا بجد حقيقه، انا فرحت بنفسي جدا. لو عجبكم الفيديو لايك وشير واشتراك في القناه، حبايبي بحبكم في الله. ما تنسوش تدوسوا على الجرس، تشتركوا في القناه وتشيروا الفيديو. عاوزين نوصل لاكبر عدد، حبايبي بحبكم في الله. صباحكم فل.